روح عند حدا واطلب منه يعمل لك drink غريب عجيب ولازم يطلع طيب. ما إلي خلق، ما إلي خلق، ما كيف اجبرتوني؟ يعني حاكبس عليك كبسة، ما حقول لك شو هي، جهز حالك والله ثواني بكون عندك. الله يستر، شو في؟ هي ناطرك. خلينا نشوف اذا عيسى قد التحدي ولا لا. يا عين يا عين، صاحبي وصديقي عيسى برو. سلام عيسى، كيفك؟ ايمونة الله معه. ماشي الحال؟ شو اخبارك؟ في حدا طلب مني انه روح اعمل drink يكون غريب عجيب مش عامله من قبل وبده يطلع طيب. يوجد عن خيك يا عين يوجد. خلينا نشوف اذا حيكون قد التحدي او لا. وهيدي جيلايتنا dragon fruit، raspberry، وهيدي ال passion fruit. طايرة يا اخواتي. تمام. هيدي الفانيل، grenadine. والله على الخلاط. خلينا ندوقها ونشوف اذا قد التحدي. وحياة امي فنان، شيل المزح عن جد طيب والله كثير طيب. هيدا mix خيكم اليعان اللي ما في منه اثنين. طيب عيسى، هذا ال drink شو بدك تسميه؟ هيدا mix خيكم اليعان. طيب ومن وين بدهم يجوا ياخذوه؟ يقروا ال caption. الصراحة عيسى طلع قد التحدي، يعني عن جد كثير طيب، وانا بنصحكم كثير تجربوها. مثل ما قلنا العنوان موجود بال caption. طيب هلا شو رايكم نروح اطلب من مطعم يعمل لي اغرب برجر ممكن دوقها بحياتي ومش عاملها من قبل؟